عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحون نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت بولو حبريتاتات نابيتم مستصعانو اقدموا ملقت في دما نوتيفيكيشن نخبط حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقي ترسعون كبرى سمعتي نابت حجز تسمع وانا وحبريتا مسن سجر بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب كينات كبقعي بزبل زتزارب خوينم قدما اوشت ايران زترفهم علامه كمزلو كزاربو تسمع مالو نزي ابز حبرلو واندما قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو سراويت اسرائيل ابلع لي ايران زخوني خون سقمتن موساد كاب زخون وان العلي امدلوات كمزلو قليص مالو زعبا زغداي زوص حبريتا بزرزر اسمعكم خوني بتخالي وغن ايران بزمركات زغرم حبريتا وصير كبالهم ازون ايران اب وانا تخوينات ناي امريكا علامات نمهرام كتقملهم زصنحت ناي روسيا ساتلايتات زيكونس ناي تشاينا ساتلايت تقيما كم زنبره يتقالي عزلهم فاينانشال تايمز ابزو صصبصب زمناوت ناي تشاينا ساتلايت ايران كمتتقم اقالي يركبالهم ازون بزدا على قناتنا امريكا زقطع خوينلهم بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامبون از حق انتدا خوينم زوردو غدات قليلاي كخوني كبلو تحانيم يركبالهم بفلما قنا بمصراي اتحقي كبطحلني كبليم تسمعم زلو تنتنتي بزعبات غداي ايران كم تزبنيا ايكونت زبل مبرهي هيبو يركبالهم بتخالي وغن امريكا دحر حجي مس ايران نقد زغبرا ناي ايران بات ايرا زقبلا ويدما زخفلا اب بانكي ناي ايران ገንዘብ زقمطان ناي ايران نداد كعدغا زدليان هاجرات بمولئن حال قدم كمبرلن يكتبل امريكا افليطالا بتخالي وغن ايران لهم ابزو صاتو زرزر متنققتا مسائلاتا بمولئهم نامصاب بهرموز كم زصقعتهم ابزخون يخون ساعات مقراز تخصته تحيسو ني امريكا مراخب كينات نمهرام كم زتدالو تافليطالا سراويت حلوا سورا ايران كسابلوم ليتي اصواراتنا مصاب بهرموز كصقع صنيحيو حج ني امريكا مركب كينات اوشت علامه مسائلات ايران اتينا لوا بزبل زغلصت ايران مقراز تخصته تحيسو كتري ويخم كتبليا تحنيا زلام ازياتو من كالوت غدياتن بزملكات بسفي حزس معكم حبريتا كلي كسام مودا تعبيركم نصنحو حابيرنا نكتاتل بفلمام بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب لو من مرخب تحفاشات ابزهبو مغلصي اتخوينات كودايو غندما اناني ايران كهرما ادلي كبلو ازرارب مغلصي بومالو حجينا موداتا نقربالنا زبلو بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب امريكا غنا ايوداتن اناون كهرموم زدلي بزحات علامات لو يلمالو بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب ابلعلي ايران كينات دحر مواجه مينيرو اتخوينات كزازمي زبلو از نايلوم ليتي اتخوينات كودا قريب لزبل مغلصيوم اتخوينات كاب زجمرنا دحر نمبل عسسسته غيزه زتوهبم كينات كبقي زبل مغلص والاكوا تخونه گندما امونات حبريتاتات نزي كمزي ملاختون امريكا بلعلي ايران متقعت نمرات تدالو خمزلان اسرائيلون امونغ امريكان ايرانن زختمو اسممع مقراز تخسي ابز فرسول اوان ابلعلي ايران متقعتات نمخفات كاب زخون اوان العلي وتادراو حيلا اداليا كم تركبنيم غليصم زلو بتخالي وغن فاينانشال تايمز لوم ليتي حيزو ابزو صصبصاب كم زملاختهم ابوان كينات امريكان ايرانن اما خلاي مبراق زركبو نا يونايتد ستيتس وتادراو معسكرات علاما نمغبار نمهرا من كخلا ايران حدا ناي تشاينا ناي سلا ساتلايت بمستر تقبيلا كتقم كم زصنحتيو فاينانشال تايمز حيزو زوصانيا ايران وتادراو سندات بمتقاس بناي امريكا وتادراوያን سبمያ بمرغغات لومي ازرارا بصربصاب اوصيو زركب زلوم كم صبصاب ناي تغازيطان ترا خوينم PEE-01V بزبل زفلط ناي سلا ساتلايت كاب تشاينا ناب هوا مستلاخ امودا 2024 اب تحت حيلا ايرن هوان سورا ايران كاتو كيلي كبلي غلطم از ساتلايت ناب هوا زتلاخ ايرز ايكو بز تبهل ناي تشاينا كوبانيا خوينم اتو كوبانيا بزح زي فلط ناي اكسبورت اسرارحا زسعبي كبل غليص ولم بزي مخنيات بتشاينا زتونጨفو ساتلايتات اب هوا دحر مبصحم ناي سغر معدو عماويل يمحلالف يللم ات غازيطا كم زبلو قدم حجي روسيا علامات نهبت ترمنا لا بزبل زتصبصبه كاب حق زرحقي زبل خوينم اتم علامات بناي تشاينا ساتلايت ينصرو كم زنبر يغليص زلم نايت سممع اكال بمخان حلوا سورا ايران اب تشاينا نزركبن اب اسيا لاتين امريكان اب كالوت كورنعات عالم لخاو شفان مربب حبريتان زلوم
ኤምፖሳት ኣብ ዝተባሃለ ናይ ሳተላይት ምቁፅጻር ሓበሬታ መቕረቢ ኩባንያ ናይ ንግዲ መባፅሒታት ረኺቡ እዩ ክብል ገሊጹሎም ናይ ሳተላይት ኣሳኢላት ከም ዘመላኽትዎ እንተደኣ ኮይኑ ወታደራዊ ኣዘዝቲ ኢራን እዚ ሳተላይት ቀንዲ ናይ ዩናይትድ ስቴትስ ወታደራዊ ጣብያታት ንኽከታተል ትእዛዝ ሂቦምዎ ከም ዝነበረ እውን ተመላኺቱሎም ናይ ሳተላይት ምክትታል ካብ ዝተኻየደሎም ቦታታት ኣብ ስዑድ ዓረብ ኢማራት ዓረብ ኢራቅ ኪወትን ዑማንን ኣብ ዮርዳኖስን ባሕሬንን ጅቡትን ዝርከቡ ናይ ኣሜሪካ ወታደራዊ ማዓስከራት ኮይኖም ናይ ዩናይትድ ስቴትስ ወታደራዊ ማዓስከራትን ሓደ ወሰንቲ ትሕቲ ቅርጽታትን እውን ዘሓወሰ ምንባሪ ተገሊጹ ዘሎም ኣብዝሓ ካብዞም ዒላማታት መጥቃዕቲ ዝወረደም ኮይኑ ኣብ ጅቡቲ ዝርከብ ማዓስከር ሓይሊ ኣየር ኣሜሪካ ካብ መጥቃዕቲ ብጸቢብ ከም ዘምለጠ ዝተሓበረ ኮይኑ ኣድማስ ናይቲ ኩናት ናብ ቀይሕ ባሕሪ ንምስፋሕ ኢራን ሕጂ ከምቲ ዝተሓነየቶ ኣብ ቀጻሊ ኩናት ተተወሊዑ ኣብ ጅቡቲ ዝርከብ ወታደራዊ ማዓስከር ኣሜሪካ ክህረም ከም ዝኽእል ዘመላኽት እውን ተባሂሉሎም ኢራን ጎረባብታ ብምሳይላት ድሮናት ብተደጋጋሚ ኣብ ዘጥቃዓትሉ እዋን ብቻይና ዝተሃንጸ ሳተላይታት ተጠቂማ ምዃና ኣብቲ ዞባ ከቢድ ወጥሪ ክፈጥር ብዝብል እውን ፋይናንሻል ታይምስ ጸብጺቡ ይርከባሎም ቻይና ናይ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ነዳዲ እትዕድግ ሃገር እያ ነይራ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ቻይና ነቲ ጸብጻብ ብምንጻግ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ክብል ነጺጎምዎ ኣለዉ እቶም ሚኒስትር ንሮይተርስ ኣብ ዝሃብዎ መግለጺ ኣብ ቀረባ እዋን ሓደ ሓይልታት ኣብ ልዕሊ ቻይና ናይ ሓሶት ሓበሬታታት ምዝርጋሕ ስርሒ ኢሎም ሒዞምዎ ኣለዉ ብዝብል ዝገለጹ ኮይኖም ቻይና ከምዚ ዝኣመሰለ ናይ ሽርሒ ዕላማ ዝሓዘ ግብሪ ብዕቱብያ ትቃወሙ ምስቲ ጉዳይ ኣይክትስለፍን እያ ኢሎም ኣለዉ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ርእቶ ንኽህቡ ዝተሓተቱ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ብወገኖም ብፈለማ እቲ ጉዳይ ሓቅነቱ የጻር ኣለኹ ኣጻሪ ምስ ወዳኹ እቲ ጉዳይ ሓቂ እንተደኣ ኮይኑ ዝወስዶ ስጉምቲ ከቢድ ክብሉ ኣጠንቂቖም ኣለዉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኢራን ሎሚ ሓያለ መጠንቀቕታ ሂባ ትርከብ ኣላ ምስ ወታደራዊ ወጥሪ ብዝተኣሳሰር ኣብ መጻብቦ ሆርሙዝ ዝርከባ ኩለን ናይ ዩናይትድ ስቴትስ መራኸቢ ውግእ ኣብ ትሕቲ ዒላማታት ሚሳኤል ኢራን ከም ዝርከባ ብዝምልከት ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኢራን መጠንቀቕታ ዝሃቡ ኮይኖም ናይ ኣሜሪካ ሓይሊ ባሕሪ ኣብ ትሕቲ ዒላማታት ሚሳኤላት ኢራን ወዲቑሎም ካብ ዝኾነ ይኹን ሰዓት ምቁራጽ ተኹስ ተተጣሒሱ ኩናት እንተደኣ ተኸፊቱን ናይ ኣሜሪካ መራኸቢ ኩናት ክንሃርመን ኢና ተዘይኮይኑ ለቂቐን ይውፃእ ክብሉ ተሰሚዖም ኣለዉ ኢራን ኢንተርናሽናል ከም ዝጸብጸቦ እንተደኣ ኮይኑ ናይ ላዕለዋይ መራሒ ኢራን ኣያቶላ ዓሊ ካሚኒ ወታደራዊ መመኸሪ ዝነበሩ ሞሲን ሬዛ ብቪድዮ ኣብ ዘሕለፍዎ መልእኽቲ ኣብ መጻብቦ ሆርሙዝ ዘሎ ኩነታት ዘተሓሳስብ ከም ዝኾነ ገሊጾም ኣለዉ ናይ ሚሳኤል መወንጨፊታትና ብኣሕዋትና ናብቲ ቦታ ተወሲዶም ተጸሚዶም ኣለዉ ሕጂ ኣብታ ዝዓበየት ናይ ኣሜሪካ መርከብ ኩናት ዝኾነት ኣብርሃም ሊንከንን ኣብ ካልኦት ናይ ኣሜሪካ መራኸቢ ኩናትን ኣነጻጺሮም ይርከቡ ኣለዉ ብዝብል ብምግላጽ ኣብ ዝኾነ ይኹን ሰዓት እቲ ምቁራጽ ተኹሲ ተተጣሒሱ ናይ ኣሜሪካ መራኸቢ ኩናት ክነጥሕለን ኢና ክብሉ እዮም ተሓንዮም ዘለዉ ብምውሳኽ ኩለን መራኸቢ ኣሜሪካ ኣብ ትሕቲ ዕላማ ናይን ኩለን ክነጥሕለን ኢና ዋላ ሓንቲ መርከብ ካብ መጥቃዕትና ኣይክስወረን ክብሉ እዮም ገሊጾም ዝርከቡ ዘለዉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለወ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ካብ ስልጣኖም ንኽወርዱ ናይ ጥዕንኦም ኩነታት ዘተሓሳስብ ምዃኑን ናይ ጥዕና መርመራታት ይግበሩ ዝብል ትእዛዝ ንምሕላፍ ዝተኣኸበ ኮንግረስ ብሪፐብሊካን ምክንያት ምንም ዓይነት ውሳነ ከይሕለፈ ተበቲኑ ይርከቡ ኣሎ ናይቲ ኩናት ፖለቲካዊ መዳይ ኣብ ፖለቲካ ኣሜሪካ ዓብዪ ኣዘራራቢ ጉዳይ ኮይኑሎ ዝበላ መራኸብቲ ሓፋሻት ዩናይትድ ስቴትስ እስራኤልን የካቲት 28 ናብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕቲ ኣየር ካብ ዝኸፍታ ልዕሊ 6 ሰሙናት ዘቁፀረ ናይ ሪፐብሊካን ፕሬዚዳንት ዶናልድ ጄ ትራምፕ ናይ ኩናት ፖሊሲ ናይ ዩናይትድ ስቴትስ ሴኔት ሪፐብሊካን ከም ዝደገፉ ወይ ተጸብጺቡ ዘሎ ኣብዝሓ ናይ ዩናይትድ ስቴትስ ሴኔት ብረቡዕ ናይ ኣሜሪካ ፕሬዚዳንት ወታደራዊ ወፍሪ ብምድጋፍ እቲ ኩናት ብኮንግረስ ክሳብ ዝፍቀድ እቲ ግጭት ደው ንምባል ዝዓለመ ብዲሞክራት ዝተመርሐ ናይ ውሳነ ሓሳብ ነጺጎምዎ ኣለዉ እቲ ሴኔት ናይቲ ኩናት ውሳነ ሓሳብ ንኸይቅጽል ድማ 53-47 ብዝኾነ ድምፂ ዝተወሰነ ኮይኑ እዚ እውን ፓርቲ ሪፐብሊካን ፕሬዚዳንት ትራምፕ ኩናት ዘለዎም ድጋፍ ዘርኢ ተባሂሉሎም እቲ ኩናት ካብ ዝጅምር ንድሓር ዲሞክራት ብተመሳሳሊ ፕሬዚዳንት ትራምፕ ካብ ስልጣኖም ንኽወርድ ኣብቲ ኩናት ዘለዎም ስጉምቲ ደም ንኸብሉን መርመራታት ጥዕና ንኽገብሩን ኣብ ዝሓቱ ስጉምታት ድምፂ ንኽወሃበሉ እንተገድድ ኣብ ሓደ ወርሒ ንራብዓይ ግዜ እዩ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣሜሪካ ምስ ኢራን ርክብ ናይ ዘለወንን ብናይ ኢራን ገንዘብ ንግዳዊ ልውውጥ ኣብ ዝገብራን ሃገራት ብምሉእን እገዳ ንምንባር ከም ተዳለወ ተሰሚዑሎም ኣሜሪካዊ ሓላፊ ስኮት ቤንሰንት ከም ዝበልዎ እንተደኣ ኮይኑ ዩናይትድ ስቴትስ ሕጂ ናይ ኢራን ነዳዲ ኣብ ዝዕድጋን ምስ ኢራን ሕብረት ኣብ ዝፈጥራን ናይ ኢራን ባጤራ ዝቕበላን ኩለን ሃገራት ካልኣይ ደረጃ እገዳ ንምንባር ኣሜሪካ ተዳልያላ ክብሉ እዮም ኣብ ዝሃብዎ መግለፂ ኣፍሊጦም ዘለዉ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣብ ልዕሊ ኢራን ተነቢሩ ዘሎ እገዳ
كندت زدلت أغطي يقبر يلم بزبل أبزل أخو دبدا بزحات بيسنت بموساخ ممحدار أمريكا ناي حلوة سورة إيران مرار حتى زخونون ناي إيران مرار حتى أبلات كوساخ جنزب قداخ قبر لهم كم زدل قليت أمالو ناي ترامب ممحدار نهاجرات ناي إيران ندادي التعدق عن تدا أخوينكن ناي إيران بات إيرا أبانك تتكن أنت دا تغميتو حجي أزي حال زخونة كال درجة أقدا أبل علي خن موراد فقادة نياتاتنا بزبل كم زد تحساس بونيم تزاريبهم زلو إذا خمزي لنكالوك أدما منسر إسرائيل بنجامين نتانياهو هاجرهم إسرائيل مسيران داغ مايكول عن زغل زخونة يخون كينات دلوت مخانا علاو غير مالو أدما منسر نتانياهو نززبلو إسرائيل أبل علي حزبولا أتكايدو زلا وتهدراو وفري مس ليبانوس بزجمرتو حدش رب سلام بأنصارو أحيلاخ التغطل له قداي كم زخونة أبز تزاربلو نايلوم مجلس يومي قدما منسر إسرائيل بنجامين نتانياهو نملا حزبات هاجرو من حزب عالمن بزبل أبزح لفوناي فيديو ملقتي أمريكا مشاركتنا مس إيران زكاير وزلو زررب بزملكات باب وانو حابريتا تاتيبونا لو نحنا ونمقراج تخصخونا مس إيران زكاير زتا بغاربان كتاتولو لنا إلو مالو از مجلس إيزوت أمريكا مس إيران أبسم معنى مبتح تعرتها تكايدا لا أبز تبهالو لابز حجواني مس أمريكا علامانات مساسالي زبالوك أدما منستر بنجامين نتانياهو نا إيران ذهب تميراني ملو بملو نخلن نخت أفن كم أون إيران أوشت أزلوا نايم هبتام عقمي ملو بملو نختتفون إيران نيكولار كون إيراني فتم نخيت حاسبو زجبر وتني بزبل ونابريها ملو بتوسخي وسنتي ناي بحر مسجا جري مسمرات داق ما يخفتو هاجرهم إسرائيل كمتدلي نحبر على مقام أبريهم يركبلهم قدما منستر نسانه بموساق ازخونتات بخمي كم زبقع ويدما بخمي كم زقصل حجن مزراب وان غناي بزبل بمملخات يخون بر تخوينات داقيمو كولع كم زخل تقماتيو نزخونق عينت كونتات سراويتنا نخدالو غيرنا لنا زبلو نتانه كاب حج ساعات حيزو مقرات خسوالاكوات تحيسو نابكينات بوزوز نمتاو دلواتينا بزبل نا إسرائيل قرات نتافليت أمير كبالو از خمزيلن كلوك قدما منستر إسرائيل مس بريزيدانت ليبانوس كزراربو مخانو تغليط لهم قدما منستر إسرائيل بنجامين نتنياهو لوم مس بريزيدانت ليبانوس جوزيف عون كزراربو مخانم آبال كابينيت اتا إسرائيل غاليا غامليل نراديو سراويت إسرائيل حبيرو لهم إذا حبريتا زوتا بريزيدانت دونالد جي ترامب بربع مشت باقوطاطرا أمريكا أبترو سوشال صباح مرحت إسرائيل ليبانوس كزراربو يم زبل صحف دحر مسفارومي بوغل ليبانوس كن حدا أبيت صحفت بريزيدانت ليبانوس سرح بعال سلطان بحموس نمعخناتين أبزها بقال مس إسرائيل كجبر بزعبة تحسب ركب زفلت ونجر كم زيلو قليت نيريوم حججن اتزاتا كاير كم زخل تجميتو لهم أزي أبزخون الأوان كبرات سمعتي تشاينا إيران مت أبو بور مسكت كفتو كم زحات تتاتا قليت لهم نيسر قدات وصاي تشاينا وانجيو إيران ومزنو عباس عراقتي أمت أبو بور مزمن كسقاس مراقبنا بنبر مبلاس عرتات كجبرو أتحساسي بوركب وانجل ألاونا تحنة إيران أمت أبو هرمز كخبرن كحلون زقبو كان تخونه بمسمر ما يقبلو نايمو قعزنات سنة دحنا نتوين كرقاقات إيقبايلو أتمت أبو مخفات ملو تقدى سنة كامزولون حبيرو تشاينا نتتقصو دو مبال نمبقى عن داق مايزتنا مجمارن كامت تدقفون وانج قليتو يركبالهم مباركة سكبرات تعزبتي نزوان زدلني حبري تازم السنيرو بخالي زينا سكع الرخب سلام